C'est vrai، انا في l'émission هذه des fois نبارطاجي نداء لكاشي مريض ولا واحد محتاج، ولا نلقى 4 5 6 حتى ل 10 حتى ل 20 max، واحد 50 partages max، 50 partages للناس اللي محتاجه صح، اللي مرضى، اللي راهم يعانيو، اللي راهو يطايش، نقولوا يطايش بأتم معنى الكلمه، اللي ما عندوش دواء، اللي يشوف في بنو يتفرج فيه ما لقى ما يدير له، اللي يتفرج في مرته، اللي يتفرجوا في باباهم ما لقاو ما يديروا له. عملية جراحية مكلفة 2 ملاير، مليار 500 مليون، هما يتفرجوا فيه. تحط فيديو على هذا السيد المريض هذا تلقاني قلت لكم تلقى 50 partages max، غير la famille تاعو اللي تبارطاجي. اما لو كان تكتب فيديو تكتب فيه فضيحه، نقول لك في 10 secondes يلحق 5000 6000 partages عليه.